لأن الأردن يمتاز ببيئة آمنة ومستقرة، وهي بيئة خصبة للاستثمار وجاذبة للمستثمرين في وسط ملتهب ومضطرب. لأن الشباب يعاني، ولأن أخلاقنا وقيمنا وأسرنا تحارب، ولأن المنهاج لا يؤدي دوره في التربية وبناء المجتمع والوطن، خوفا من ازدياد البطالة بين أفراد المجتمع والحد منها. كوني عضوا في نقابة المهندسين الأردنيين وتطوعت للعمل ضمن لجانها لسنوات عديدة، لمست المعاناة والإحباط واليأس ومحاولة زملائي الحصول على عمل أو تدريب أو تأهيل. سنعمل بعد الفوز بإذن الله تحت قبة البرلمان على سن التشريعات والقوانين الجاذبة والمحفزة للمستثمرين المحليين وجذب المستثمرين الأجانب وفق شروط من ضمنها توظيف الأردنيين. لا بد لنا من المشاركة بنفس الشباب، بروح الشباب، حتى نستطيع أن نصل لكل موقع نستطيع أن نوصل صوتنا فيه ليكون صوتنا قويا وفاعلا. سنعمل مع جميع أفراد مجلس النواب على زيادة دخل الأسرة الأردنية حتى تعيش الأسرة الأردنية بكرامة. ولأن النقابات شريك حقيقي وفعال في بناء الوطن وتنميته، سنسعى أنا وزملائي للعمل على استقلاليتها وتطويرها والتشبيك بينها وبين مؤسسات المجتمع المحلي ومراكز اتخاذ القرار. أيها الناخب الواعي، أمامك عدد من المرشحين، قف، انظر، اقرأ، تفحص، دقق، راقب الله، ثم انتخب. صوتك شهادة، فأدها بحقها ولا تكتمها. جئناكم بتحالف قوي هو الإصلاح، جربتموه ولم يخذلكم، شعرتم بأهميته. نعم، هو الإصلاح الذي يقف في وجه الفساد بكل طاقاته. التحالف الوطني للإصلاح كان كتلة قوية في مجلس النواب السابق، وسنعمل على تحقيق ذلك في المجلس القادم إن شاء الله. نحن في قائمة الإصلاح، مع الإصلاح لا الفساد، مع الحركة لا السكون، مع البناء لا الهدم. شارك، غير، واصنع المستقبل، شعارنا معا نكون كلنا الوطن. التحالف الوطني للإصلاح، كرامة مواطن، حماية وطن. شارك لنحمي البلد.